كان عمري 4 سنين لما توفى. ما كنت أصلا مستوعبة. أنا شخصيا ودي إن أنا أقابله وأسأله ليه ممكن إنسان يكون مش متوفر عنده لا تعليم ولا علاج بشكل كافي، ورغم ده يكون مؤمن إنه هيبني أقوى دولة في العالم. أنا فعلا بتكلم عنه، الشيخ ربي يغفر له ويرحمه زايد بن سلطان آل نهيان. هو ما كانش شايف صحراء، شاف صورة في دماغه وصدقها. علم النفس سماها التصور العقلي، إنك تعيش الهدف كأنه حاصل بالفعل، وهالأسلوب بخليك تعيش بعقلية النمو، يعني دايما في أي نقص هتشوفه ممكن يتصلح. وهالشيء أنا أشوف أن احنا توارثناه على مر الزمن في الإمارات، إنك تحلم تكون مؤمن بالحلم والهدف، لأنه أكيد هيتحقق هنا. لا والله صحراء وأهل الإبل زين أخوي ترى طلعوا الفضاء بمسبار الأمل. وخليك متأكد عزيزي المشاهد إن مكان ولادتك هيتحكم في نشأتك. ده مش كلامي، ده علميا مرتبط بنظرية Ecological System Theory اللي بتقول إن الإنسان نتاج دايرته، بيت، مجتمع، ثقافة. يعني في الإمارات المجتمع آمن ومستقر، عكس الطفل اللي تربى في مكان فيه توتر. هو أصلاً طلع شخصيته مختلفة. إحنا تربينا على العز